بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم سبحان العظيم الباقي. يا بديع يا رفيع سبحان العظيم الباقي. يا مفيد يا مدبر سبحان العظيم الباقي. يا بعيد يا قريب سبحان العظيم الباقي. يا حنان يا منان سبحان العظيم الباقي. يا بعيد يا قريب سبحان العظيم الباقي. يا حنان يا منان سبحان العظيم الباقي. يا وكيل يا كفيل سبحان العظيم الباقي. يا مؤمن يا مهيمن سبحان العظيم الباقي. يا قدوس يا سلام سبحان العظيم الباقي. يا رقيب يا حسيب سبحان العظيم الباقي. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع الغرور. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والجبروت. سبحان الحي الذي لا يموت. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلها واحدا ونحن له مسلمون.